انا دابا السيدة طالعه ما احترمتيهاش. كاين واحد الحاجة قبل من السلام اللي هو الاحترام. الا ما احترمتيهاش بحال ما احترمتينيش. السيدة طالعه باغا دير النداء. السلام عليكم. دير خا كاميرا دير. دقيقة ندير الكاميرا عافاك. شعل الضوء. استنى دقيقة. اش كدير اخويا؟ اش كدير؟ كتولد؟ اجي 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 وجه الشر، اجي bloque. ما كاين غير bloque والله يا طاسيل تبوله بقى كيدور هنا. معنا وفاء وفاء 29 عام، ساكنة في سلا، كتقلب على شي ولد الناس، راجل، يكون راجل بمعنى بما تحمل الكلمة من معنى، راجل ماشي دري وماشي ماشي ذكر، راجل يكون ما بين 30 عام و 37 عام. اللي عنده ما بين 30 و 37 مهتم بهاد السيدة يكتب مهتم، غيطلعوا ال modérateur. الظريف تكلف. يلا اللي كتب مهتم عنده ما بين 30 و 37، ماشي غتكتب لي مهتم باغي تكتبها، تكون فعلا شتي السيدة وسمعتي النداء. يلا مرحبا. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضل اخويا. انا اخويا ما ماتمش. هبط الله يغرق امك الروي. الله يغرق. راس الفجله. السلام عليكم. السلام عليكم. طلع طلع شوية اخر، طلع شوية اخر، طلع طلع. بقى تشوف لهم كمام، شوف ليه كمارتو، راه كاين شي واحد كمارتو عاد ديال التصرفيق، راه عاد ديال التصرفيق. تحية للامن الوطني، حق لهم كيشدوهم من اللور، كيهزوهم من سروالهم من اللور، كيجروا كيهزوهم من اللور، كيهزو كيتم غادي به حتى الكوميساريه، مع كيوصلو كيعطي واحد الجملويات، كيضربوا بكابال عاد كيبدا يهضر. علاش؟ حيت بنادم راه كاموني، بنادم راه ماشي ديال الكبرانيه وديال البلاتي احسن وتضرب لي ترطب ليه على راسو وطبطب عليه. دابا حنا كنقولوا من هو مهتم، يعني الانسان خصو يمشي معاك على قدر السؤال. راه هنا تعرف العقليات كي دايرة عندنا في المجتمع. من هو مهتم؟ انا هاد الفقيرة ما كندقش على بيبانكم نقول لكم اجي طلع عندي بزز، ولكن مادام عطيتينا القابلية باش تطلع خصك تكون مؤدب، تكون محترم. ما هو يرجع. السلام عليكم. دير الكاميرا خويا. بصح الكاميرا ديالك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سماك الله خويا. كريم. كريم، مهتم بهاد السيدة؟ مهتم. شحال في عمرك؟ 29 سنة. فين ساكن؟ حاليا في السعودية. ورينا السعودية مشرجم. مرحبا. فين ساكن؟ مكة؟ في جدة قريب لمكة. ورينا جدة. هز صاحبي الكاميرا، هز الكاميرا. ما بغاتش تقلب الكاميرا. عاد دور، عاد دور، خليها عا هكا ودور. صافي صافي، باينة من الضواء الخضرين. صافي جدة. قول لي اخويا. يا خويا. فايت فيك الزواج؟ لا لا، ما عمري تزوجت. ما عمرك ما خطبتي؟ ما عمرك ما نهائيا. علاش؟ ايوا مازال ما وصلنا يلا كنكونا راسنا شي شويه، راك عارف. هز التليفون شوية الفوق باش يبان وجهك كامل. اش كتخدم تما؟ كتخدم حلاق ولا شنو؟ لا الله. حلاق. واش تخدم المحل ديالك ولا خدام؟ كنت في الاول غير خدام ودابا عندي المحل ديالي. مزيان مزيان مزيان، ما شاء الله. واخا، وانت كتكمي، كتشرب، كتنفح، كدوز حدا سي ساكا؟ كارو مرة مرة وصافي. على الكارو. الصلاة كتصلي ولا ما كتصليش؟ الحمد لله. الحمد لله. تفضل هضر مع السيده، تفضل. ما يلا دخلت انا ما سمعتش النداء ديالها. هضر كاع. معاه، هضر معاه، هضر معاه، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي اختي؟ لاباس عليك؟ بخير، هانيه؟ لاباس الحمد لله، بارك الله فيك، بخير. فين عايشه انت؟ انا يلا دخلت دابا ما سمعتش ذاك النداء لا. أنا ساكنة في سلا. شرفين، شحال عمرك؟ عمري 29 عام. شرفين. بيا شنو هما شي. الشروط ديالك؟ حاليا ما عندي حتى شي شروط، المهم أنك تكون ولد الناس وكتخاف الله، صافي هادشي اللي كاين. كنسكن في فاس، انا في المغرب كنسكن في فاس قريب لسلا. فاس ما عرفتها. مرحبا والسي الفقيه. ايوا صافي، مرحبا، الا كانت شي مرحبا. حاجة في المكتب مرحبا، انا واجدين. وانت شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي تكون بنت الناس وتقابل الدار، كاينش الخدمه، المرا ديال الدار ماشي ديال الخدمه، وانا قاد بالمسؤوليه، زعما ما تخصها حتى شي حاجة وصافي ديال هذا. ان شاء الله انا اول نستقر في المغرب ما D'accord، وإلا كان projet ديالها؟ بحالاش زعما؟ شي حاجة ديالها يعني يكون projet ديالها، زعما projet ما تكونش خدامه عند الناس، projet واقفة عليه هي. الا كان شي projet هكا في السر عادي، ما كاينش المشكل، شي projet في السر ولا شي خدمة نقية. D'accord. كيفاش projet في السر؟ زعما شي خدمة هكا بعقلها، فهمتي؟ مثلا؟ مثلا شي حاجة ديالها، ماشي شي حاجة تمشي تخدم مع الناس ولا شي لعب. وملي غدير حاجة ديالها وهي ما عندهاش؟ ايوا ما عندهاش خصها تجلس في الدار. داكشي علاش انا قلت لها خصها تجلس في الدار، قلت لها المراة نديها خصها تجلس في الدار. واخا، انت شنو بالنسبة للمراه؟ شنو هي بالنسبة لك انت؟ شنو هي المراه؟ المراة بالنسبة لك شنو هي في الحياه؟ بالنسبة لي المراة في الحياة بلاصتها الكوزينه. كوزينه؟ مالا خدام عندك ولا؟ خداماش عندي، ولكن المراة راه ديال الدار ماشي ديال الخروج والدخول وكذا، راك عارف. كيفاش المراة ديال الكوزينة؟ كيفاش؟ ما فهمتش. المراة زعما مفروضة عليها زعما تدخل الكوزينة ولا؟ اه، حنا في المقولة ديالنا المراة الكوزينة صافي، هي تقابل الدراري وكذا، انت راه تخرج راك قاد براسك. ولكن حتى المراة عندها احلام ديالها، حتى عندها طموح ديالها خاصها توصل، يعني ماشي الراجل بوحدو. في خصها توصل، صافي راه تزوجت، صافي راه وصلت. الزواج راه سنه، فاش وصلت؟ الزواج ماشي هو كلشي. صافي. الزواج هو المودة والرحمه. المراة تقرا ولكن حدها السادس، صافي المراة راه بلاصتها الكوزينه. حتى السادس. ايوا صافي، كان شي حاجة في المكتب مرحبا، انا واجد. الشروط ديالي انا راني قلتهم، تكون غير بنت الناس وبلاصتها الكوزينه. السي الفقيه، شنو بالك في هادشي؟ هضر، شنو بالك في هادشي؟ غنبقاو دابا شي كيشوف شي ما تهضرش. اختي بغيتي؟ لا. الفقيه. علاش ما بغيتينيش؟ زوين وين سير. صلاة وسلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، الله معاه جاي العالي.